السلام عليكم اعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو اللي غادي نحط لكم كوريكسيون ديال ليزام 2016 ديال واحد 5 لي كيسيون ولا 4 في الماط، على امل انني غدا عاوتاني نزيد نكمل لكم شويه. نزولا عند رغبة العديد من الطلبة اللي طلبوني في لي كومونتير انني نحط لكم الماط، غادي نحط لكم شويه الماط. واخا ان الماط ماشي سبيسياليتي ديالي، ولكن وجدت لكم شي حاجه غادي نحاول انني نعطيها لكم اليوم. وللمعلومه فقط، انا شخصيا عندي نهار الجمعه، يعني بعد غدا، عندي امتحان وما قاريلو والو، وكنوجد لي فيديو ليكم لان عارفكم عندكم الاكزامان السبت، وكنوجد لكم فيديو ليكم نزولا عند الطلب ديالكم في لي كومونتير. وكنقول لكم الله يوفقكم ان شاء الله في الكونكور ديال نهار السبت، وان شاء الله يكون خير. بالنسبه للناس اللي كيسولوني عاوتاني شنو نقراو شنو ما نقراوش، هادو راه كونكور فيه مفاجآت. انا اللي كنصحكم هو انه الانسان يوجد شويه ويمشي يجرب حظو ويدوز الكونكور، والله يجيب التيسير للجميع. حنا كنعملوا هاد لي فيديو نولد الشعب، الهدف ديالنا ان المعلومه توصل، والمعلومه في وقتنا ما كانتش كتوصل. هذا الهدف ديالي ان شاء الله، هو انني ولو القدر القليل ديال المعلومات انا اللي كنتوفر عليها نبارطاجيها مع ولاد الشعب. والمعلومه اليوم دابا 2 الليل وانا خدام معكم، وقلت لكم بعد غدا عندي امتحان وانا ما قاري له والو، واخا هيداك اكتيفي معكم الاخوان. دونك نتوما تاكتيفيو معايا وهبطوا لي كومونتير وخليو لي دي كومونتير باش نحاول اكسيليري، وغدا نحط لكم واحد 2 الفيديوهات نقيين عاوتاني ديال ليزام ان شاء الله. دونك الكيسيون اللي غادي نبدا بها هي كيسيون 5 ديال ليميت. عطاوني ليميت ديال اكس بلس انفيني ديال الان ديال 1 بلس اكسبونونسيال موان اكس تو 1 سور اكس. اجي شوف الناس ديال الميديسين، حيت نتوما خدموا هاد الكونكور هذا راه مهم بزاف. اجي نعاود نكتبو هاد لا ليميت هادي، يعني عطاوني لا ليميت ديال اكس كتمشي بلس لانفيني ديال الان ديال 1 بلس اكسبونونسيال موان دو اي اكس تو à la puissance 1 sur x plus l'infini. غادي نمشي نعوض انا بلس لانفيني اكسبونونسيال هنايا x بلس لانفيني مع المو، يعني اكسبونسيال مو لانفيني هي زيرو، الين زيرو الين واحد هي زيرو، زيرو على بويسونس هنا هي زيرو، دونك زيرو على بويسونس زيرو هي فورم انديتيرمين. يعني خصني نعمل شي بلا. انا اللي كنلاحظ كنشوف الالان بلس لانفيني ليميت فوالا ديال الالان ديال واحد بلس شي حاجه، يعني كنتفكر انا داك الليميت اوزيال ديال الالان ليميت بلس لانفيني ديال الان ديال 1 بلس تي مقسومه على تي. شحال كتساوي لي هادي؟ واحد. هادي هي اللي غادي نحاول انني نخدم بها. عفوا انا الليميت في التي كتقول الزيرو ماشي البلس لانفيني، عفوا. دونك الان ديال 1 بلس تي دونك كتساوي واحد. اوكي، دونك هادشي اللي غادي نعمل. دونك انا عندي راه هي هادي تي اكس كتمشي بلس لانفيني، دونك هادي كتمشي للزيرو. دونك هنايا راه مزيان، دونك هنا تي كتمشي للزيرو، راه بحال اللي غادي نعمل هنا هاد اكسبونسيون موان اكس هي ديك تي اللي كتمشي للزيرو. دونك انا شنو الهدف ديالي؟ غادي نمشي هنايا غادي نقسم. شوف شنو غادي نعمل، اكس بلس لانفيني ديال الان ديال 1 بلس اكسبونونسيال موان اكس لو تو à la puissance 1 sur x. فوالا. هنايا شنو غادي، علاش غادي نقسم؟ غادي نقسم على الاكسبونونسيال موان اكس، لان بحال هاد تي اللي تا هو كيمشي للزيرو اكسبونسيال موان اكس. وهنا عندي هادي اصلا هاد الالان على بويسونس 1 سور اكس، دونك غادي نعملها على بويسونس 1 سور اكس. صافي، دونك غادي نعملها على بويسونس 1 سور اكس. وهادي اكسبونونسيال موان اكس على بويسونس 1 سور اكس، ديك اكس كتهبط، دونك هي اكسبونونسيال موان زان، يعني كنضرب الفوق في اكسبونونسيال موان زان. صافي، دونك هادي راه هي بحال تي، دونك هادي هي ديك تي، دونك هادي راه كتمشي لي للزيرو. دونك ليميت ديال اكس بلس لانفيني ديال هادشي هذا هي الان ديال 1 بلس اكسبونونسيال موان اكس، هاي الان ديال 1 بلس اكسبونونسيال موان اكس sur exponentielle moins x, le tout à la puissance 1 sur x exponentielle moins 1. هادي هي الان ديال واحد بلس ليميت ديالها بلس لانفيني غتعطيك هي كتمشي للزيرو، دونك هنا هي بحال تي كتمشي للزيرو، و اكسبونونسيال موان اكس، دونك هادي غتمشي لي لواحد. فوالا، هادي كتقول لواحد على بويسونس
هادي واحد على بلوس لانفيني زيرو، واحد على بويسونس زيرو هي واحد مضروبة في اكسبونونسيال موان زان. دونك الجواب هو اكسبونونسيال موان زان. نمشيو فوالا. دونك هي سي هو الجواب الصحيح اكسبونونسيال موان زان. كيسيون نيميرو 6. عطاوني هاد لاصوم اس كتساوي واحد زائد كوسينوس دو بي سور 5 وانت ماشي، وعطاوني شحال كتساوي هاد لاصوم هادي. فوالا. دونك كيفاش غادي نعمل هنا؟ غادي نثبت مزيان. دونك هاد اس هادي الا كتلاحظوا معايا، نجي نعاود نكتب هنا الكيسيون 6. كيسيون 6 عندي اس كتساوي واحد زائد كوسينوس دو بي سور 5 زائد كوسينوس 4 بي سور 5 زائد كوسينوس 7 بي سور 5 زائد كوسينوس 8 بي سور 5. هاد اس هادي غادي نحاول نكتبها بواحد الكتابة حسن بلاصون ديال كا. شنو كنلاحظ؟ بان هاد واحدة ديال كوسينوس ديال زيرو في بي على 5 صافي. زيرو في بي على 5، دونك زيرو في بي على 5. دونك هي دو كا دو فوالا، نقدروا نقولوا دو كا بي. فوالا كيف ما قلت لكم دو كا بي يعني هنايا زيرو مضروبه في دو بي، يعني بحال كا كتساوي زيرو في هاد اللقطه. دونك كوسينوس زيرو هي واحد. دونك هي لا صوم ديال كا كتمشي من واحد، انا نشوفو ثاني تمشي الكوسينوس ديال ديال جوج كا بي سور 5. مزيان. كوسينوس جوج كا بي سور 5 كا منين كتمشي؟ ها هي عندك هنايا زيرو كتعطيك واحد، هنايا واحد جوج ربعة يعني عطاتك ربعة، تلاتة هنايا وهنا ربعة. دونك كا كتمشي من الواحد حتى لربعة. مزيان. هادي هي لاصون كوسينوس دو كا بي سور 5. دونك هنايا شنو غادي نحاول نعمل؟ هاد الكوسينوس هادي غادي نعمل بطريقة أولى. كيفاش الطريقة الأولى؟ كنعرفو بأن كوسينوس دو إكس كيساوي إكسبونونسيال ديال إي إكس بلس إكسبونونسيال موان إي إكس سور 2. دونك أنايا هادي غادي نكتبها، هاد كوسينوس دو إكس غادي نكتبها على هاد الشكل هادي. دونك كتساوي لي لا صوم كا كتساوي واحد حتى لأربعة ديال إكسبونونسيال ديال إي جوج كا بي سور 5 بلس إكسبونونسيال موان إي دو كا بي سور 5. هادشي كامل مقسوم على واحد على جوج. دونك واحد على جوج غادي نخرجها هنايا وغادي تبقى لي لا صوم عامل لهادشي صافي. لا صوم عامل داكشي. دونك هنايا اس كتبقى لي واحد على جوج لا صوم ديال كا كتساوي واحد ديال ربعة ديال اكسبونونسيال اي جوج كا بي سور 5 زائد لا صوم واحد على جوج حتى هي واحد على جوج لا صوم ديال، ولا نعمل هنايا هو لا صوم ديال كا كتساوي واحد ربعة اكسبونونسيال موان اي جوج كا بي سور 5. بحال اللي دخلت نشرت بديك لا صوم وصافي. دونك هنا شنو غادي نقدر نعمل؟ عندي اكسبونونسيال ديال اي دو كا بي وهنايا الاكسبونونسيال ديال اي يعني موان اي دو كا بي سور 5. غادي نعمل بكا دابا. دونك بحال هادي بحال اللي عندك هادشي هذا على بويسونس كا. فوالا. وهادشي كامل على بويسونس كا بحال اللي عندك لا صوم ديال كا كتساوي واحد لربعة ديال واحد لا كيو على بويسونس كا. ويعني هادي كيفاش عاملة؟ هادي هي واحد المتتالية هندسية، يعني متتالية هندسية يعني اون سيري جيومتري كتمشي ب عندك يو زيرو بلس، يعني كتكون عندك كيو بلس كيو ان في ان بلس، عفوا انا في هذا المثال بحال اللي كتكون عندك كتساوي هاد السيري جيومتريك، يعني كتكون عندك واحد يعني كيو لا بويسونس زيرو زائد كيو لا بويسونس ان زائد كيو لا بويسونس دو اللي كتعطيك واحد زائد كيو كاري زائد كيو لا بويسونس تلاتة. هذه المتتالية الهندسية اللي قريتو صافي. ولكن كنتو حنا قرينا مجموع ديال المتتالية هندسية في الباك. دونك كتجي كتحط له ديك المجموع اللي قريتي واحد على جوج
عامل كتفتح القوس. المجموع د هاد المتتاليه الهندسيه هادي من كا كتساوي 1 حتى ل4 شنو كيساوي؟ خصك اول حاجه تعمل لو بروميير تيرم هو هذا في هاد الحاله هو 1. هنا لو بروميير تيرم كتعوض كتعوض بواحد هو اكسبونونسيال. فوالا واش كتعوض بواحد الكا لا هنا لا الصوم عفوا اصلا غلطت كتساوي من الزيرو كتبدا لان اول تيرم في كا راه زيرو دونك كتساوي زيرو. دونك لو تيرم الاول هو اكسبونونسيال اي زيرو. دونك لو تيرم الاول هو واحد مضروب هنايا في واحد ناقص كيو اللي هو شنو هو كيو هو اكسبونونسيال اي جوج بي سور 5 على بويسونس شنو كا العدد الحدود اللي هو الحد الاخير هو 4 ناقص 0 بلس 1. دونك الحد الاخير مو الحد الاول دونك 4 موان 0 بلس 1 دونك لا بويسونس 5. دونك هاد البويسونس دونك هاد 5 ملي غادي تهبط 5 غادي يمشي لي مع 5 تبقى لك اكسبونسيون دو اي دو بي على 1 ناقص اكسبونسيال اي دو بي سور 5 اللي هي 1 موان كيو. صافي هادي في الترم الاول زائد لاصوم الثانيه شنو غادي نكتبوها عاوتاني عدد الحدود هنا كتساوي زيرو. عفوا غلطت كتبدا من الزيرو. دونك هي الحد الاول هو واحد مضروب عامل واحد ناقص اكسبونونسيال موان اي جوج بي على 5 مقسوم على العدد الحدود على بويسونس هذا العدد ديال الحدود. العدد الحدود شنو هي؟ عدد الحدود هو 5 بحال في الحاله الاولى. دونك 5 مع 5 اكسبونسيون اي دو بي سور واحد على اكسبونونسيال موان اي دو بي سور 5. دابا هاد اكسبونونسيال اي دو بي بقات لك هنا اكسبونونسيال اي دو بي وهنا اكسبونونسيال اي دو بي. اكسبونونسيال اي دو بي خصك تكون معروفه هي كوسينوس دو بي زائد اي سينوس دو بي اللي هي ديريكتومون خصك تكون عارفه. السينوس ديال دو بي شحال هي؟ هي بي دو بي يعني هي السينوس زيرو. سينوس زيرو هو زيرو دونك هادي كتمشي والكوسينوس ديال دو بي هي كوسينوس زيرو كتبقى لك واحد. دونك هادي هي واحد وهادي هي واحد. واحد ناقص واحد زيرو واحد ناقص واحد زيرو. دونك هاد اس كامله كتمشي لك زيرو. دونك زيرو هو الجواب الصحيح هنا في الحاله في كيسيون 6 لا صوم كتساوي لك زيرو. دابا غادي نمشيو للكيسيون ثاني كيسيون اخرى. فوالا كيسيون 12 كيسيون مهمه بزاف اللي غادي نشوفوا الانتيغرال د رايمان. غادي نشوفوا كيفاش كيتخرج هاد الانتيغرال دو رايمان. تري امبورطون هاد الانتيغرال دو رايمان كيجي بزاف لي كونكور. غادي نشوفوا هاد الانتيغرال د رايمان على بركه الله. عطانا هنايا هاد يو ان كتكتب على هاد الشكل هذا صافي. غادي نعاودو نكتبوا هاد يو ان هنا كيسيون 12. يو ان كتساوي واحد على الراسين ديال واحد تبع معايا مزيان ان او كاري ياك زائد شنو واحد على هاد واحد شنو ولات جوج بحال اللي كتزاد بواحد. ها هي الراسين ديال جوج بلس ان او كاري وهاد جوج كتولي او كاري صافي زائد واحد على الراسين ديال اش هادي غتزادو. دونك كتولي لك باينه 3 كتمشي ماشي كتمشي لك ان او كاري بلس ان او كاري. هنايا عامل لك نقط الحذف يعني راه كاين بزاف. فوالا دونك هادي انا يو ان نقدر نكتب انا يو ان كتساوي بكل بساطه هي لا الصوم مالكا كتساوي واحد حتى الان ديال اش ديال واحد على الراسين ديال كا او كاري بلس ان او كاري. ها هي كتبدا كامل واحد جوج حتى الان صافي. دونك هادي هي لا صوم ديال. دابا هنايا خصني نعرف انا واحد الحاجه مهمه. هو عطاني هنا في الخيارات واش كتساوي لي هادي هنا كتساوي واحد الانتيغرال. دونك هنا خصني ضروري نعرفكم على شنو هو الانتيغرال دو رايمان. الانتيغرال دو رايمان تو سامبلومون دابا نساو عليا هادي دابا كتبناه هذا في ليكزام. دابا نعطيك انا الانتيغرال دو رايمان شنو هو. الانتيغرال خصك ضروري تعرف بان كاين واحد الانتيغرال كيتسمى الانتيغرال دو رايمان. الانتيغرال دو ا بي اف دو اكس ديد اكس اس كيساوي هذا سيت ان انتيغرال دو رايمان كيتكتب على هذا الشكل كيساوي ليميت في بلس لانفيني ديال شنو ديال بي موان ا سور هنايا ان اللي كتمشي لبلس لانفيني اتونسيون يعني كتمشي لبلس لانفيني بي موان ا سور ان على لا صوم ديال كا كتساوي واحد حتى الان ديال اف ديال ا بلس بي موان ا سور ان فوا كا. فوالا هذه هي
الانتيغرال دايما كيتكتب على الشكل د واحد لاصوم. دابا حنايا عطاونا هاد لاصوم وقال لك شنو هي لا ليميت ديالها في بلوس لانفيني. الا كتلاحظ كيعطينا ليميت ديالها في بلوس لانفيني، فوالا ليميت ديالها في بلوس لانفيني د واحد لاصوم. يعني حنايا غادي نحاولوا نكتبوها له على شكل الانتيغرال، يعني ندوزو من هنا لهنا، يعني ندوزو له من هاد لاصوم هادي اللي معروفه غادي ندوزو له الانتيغرال دايما. الا لاحظتوها هو هنا راه كاتب لك انتيغرال دايما، وهنا بحال اللي يحسب لك داك الانتيغرال. فوالا دونك اللي خصنا نعرفو حنا في اغلب الحالات في لي كونكور وفي التمارين، اغلب الحالات هاد او بي كيكونوا من 0 ل 1. يعني الانتيغرال كيعطيه لك من 0 ل 1، يعني هادي واحد لا فورم جينيراليزي، هادي لا فورم اللي ديما كتحط في لي كونكور. اللي كيعطيك الانتيغرال من 0 ل 1 يعني ا بي ديال اف دو اكس ديت اكس. يعني شنو غادي تساوي لك نتايا؟ هادي كتساوي لك كتسامبليفيا هي بي موان ا كتساوي لك واحد موان 0 كتولي لك واحد على ان لا سوم ديال كا كتساوي واحد الان ديال اش ديال اف ديال كا سور ان، لان هي بي موان ا كتولي واحد كتبقى كا سور ان و ا راه هي 0 كا سور ان. فوالا اكزاكتومون. يعني انا شنو خصني نطلع من هاد الانتيغرال هذا اللي دابا انا عندي هاد لاصوم هادي خصني نكتب على هاد الشكل باش ندوز الاف دو اكس. فهمتوا القضيه كيفاش عامله؟ دونك هنايا غادي نخدم بهاد الطريقه. يعني هنايا خصني في هاد الفونكسيون هادي اللي عندي هنايا لا سوم دون فونكسيون، هنايا خصني نبين واحد الفونكسيون اللي كتكون فيها كا سور ان. صافي هنا خصني نبين كا سور ان ونخرج واحد ان سور ان تخرج لي على برا هنايا. دونك هادشي اللي غادي نخدم عليه يو ان. دونك غادي نصبر هاد يو ان هي اللي عندي هنايا وغادي نجي نخدم عليها هنايا. شنو غادي نعمل؟ غادي نمشي ليميت ديال يو ان كتساوي ليميت ديال يو ان بلس لانفيني كيساوي ليميت بلس لانفيني ديال شنو؟ لا سوم ديال كا كتساوي واحد الان ديال واحد على الراسين. تبع معايا مزيان شنو غادي نعمل؟ انا غادي نعمل شنو باغي انا كا سور ان، يعني غادي نعمل بان او كاري. دونك غادي نعمل ان او كاري عامل واحد زائد كا سور ان لو تو او كاري، وهنايا ان تخرج مع الراسين. دونك شنو غادي تبقى لي؟ تبقى لك هي ليميت بلس لانفيني هادي ان سور ان. دونك غادي تبقى لك ان سور ان ان سور ان لا سوم من كا كتساوي واحد الان ديال واحد على الراسين ديال واحد زائد كا سور ان او كاري. فوالا دابا انا كتبت هاد لا فونكسيون هادي هاهي اون فونكسيون د كا سور ان. دونك انا هادي كتساوي لي ديريكتومون هاد لا ليميت هادي كتساوي لي هاهي. فوالا هادي شنو هي؟ هادي كتساوي كتبت على هاد الشكل هاهي ان سور ان سيغما من كا كتساوي واحد الان واحد على واحد فونكسيون هادي سي فونكسيون اون فونكسيون د كا سور ان. دونك كتساوي لي شنو؟ الانتيغرام 01 اف دو اكس ديت اكس. هاد اف في عود كا سور ان كنحط اكس، دونك كتساوي الانتيغرام 01 ديال اف دو اكس. شنو هي اف دو اكس؟ دونك واحد على الراسين ديال واحد في عود كا سور ان كنحط اكس بلس اكس او كاري ديت اكس. وهادي هي اللي غادي نجبرها هنا. فوالا هي هادي. صافي نعطيكم مثال اخر باش نثبتوا على الامور مزيان، لان هذه واقيلا اول مره كتشوفوها. نعطيكم حسب لي باغ اكزومبل ليميت ديال ان كتمشي بلس لانفيني ديال اش ديال ان سور ان او كاري بلس كا او كاري. كيفاش غادي تعرف هذا؟ غادي تبقى تشوف فيها تقول من الاحسن غادي نجي نكتبها على الشكل ديال انتغرال درايمن. ولكن باش تكتب على شكل انتغرال درايمن ونخرج انتغرال درايمن غادي يجيني ساهل. خصك في الاول تكتب على هذا الشكل. غادي نكتبوا على شكل كا سور ان. دونك باش غادي نكتبوها كا سور ان غادي ملي كتساوي ليميت ان كتمشي بلس لانفيني ديال اش ديال كا سور ان. دونك نخلي واحد الان الفوق هنا غادي نعمل كا سور ان غادي نعمل بان او كاري. ان او كاري عامل واحد زائد كا سور ان او كاري. دونك فوالا دونك شنو غادي ان تمشي لي مع واحد ان هنا. دونك كتبقى لي فوالا دي سيتيون سوم. هادي نسيت انا مكتب لا سوم هنايا كا كتساوي واحد الان. دونك هنايا لا سوم ديال كا كتساوي واحد الان مزيان. دونك هنايا غادي تخرج لي ليميت بلس لانفيني ديال اش ديال واحد على ان لا سوم كا كتساوي واحد الان ديال شنو؟ واحد على واحد زائد كا سور ان لو تو او كاري. فوالا دونك هادي راه كتكتب على الشكل ديال 01 انتغرام 01 ديال اف دو اكس ديالي هي واحد زائد واحد بلس اكس او كاري.
ديال اكس. وهذا هو الانتيغراسيون. الداله الاصليه ديال هذه هو ارك طونجونت ديال اكس بين 0 و 1. وغادي نحسب هاد الارك طونجونت ديال اكس من 0 و 1 راه معروف. وغادي نخرج هاد الليميت ديال هاد لا سوم هادي. شفتوا كيفاش كنعمل القضيه؟ يعني هو كيعطيك واحد الليميت ديال واحد السوم، انت كتحول الانتيغرال درايما وغادي كتمشي تحل ديك الانتيغرال ديالك بكل بساطه. كتخدم بهاد الطرق هادي. دونك هذه هي الطريقه ديال انتيغرال درايمان. دابا باش نساليو مع رايمان، كاين انتيغرال درايمان. غادي نهضروا على واحد السيري درايمان اللي كتجي في لي كونكور. الصراحه كنت صادفت في كونكور ديال ميديسين. انا نعطيكم بالضبط شنو كان جا في هذا الكونكور ديال ميديسين. عطاولهم اسيدي هاد لا ليميت هادي. عطاولهم بان يحسبوا هاد لا ليميت. ليميت في بلس لانفيني ديال لا سوم من كا كتساوي واحد الان ديال واحد على الراسين دو كا. شحال كتساوي هادي في بلس لانفيني؟ دابا هنايا اللي خصكم تعرفوا الاخوان، هادي انا نكتب لكم هاد لا ليميت. دونك هاد لا سيري هادي، لا سيري من كا كتساوي واحد الان ديال واحد على مقسوم على كا على بويسونس. سبع معايا مزيان، على بويسونس الفا. هنا كاين جوج الحالات. الا كانت الفا كبيره من واحد، يعني لا ليميت هادي نعمل لها يو ان. هنايا يو ان كتساوي هادشي. لا ليميت ديال يو ان في بلس لانفيني ديال يو ان كتساوي واحد الليميت فيني ال. يعني شنو يو ان كونفيرج؟ يعني نتايا في الاختيارات الا جاو عطاوك هنايا في هاد التمرين، الا كانت الفا كبيره من واحد عطاوك مثلا واحد، وعطاوك الاختيار الثاني هو بلس لانفيني وهنا موان لانفيني، راه غادي تختار واحد لان الليميت ديالها كتكون فيني، لان هاد يو ان كتكون كونفيرج. لان هادي شي سيري درايمان اللي الفا كبيره من واحد، دونك هادي كونفيرج، يعني الليميت ديالها بلس لانفيني كتكون فيني. ولا كانت عندك الفا اصغر او تساوي من واحد، ليميت هاد يو ان هادي كتكون ديفيرج، والليميت ديالها في بلس لانفيني ديال هاد يو ان كيساوي لك بلس لانفيني ولا موان لانفيني، دونك كيساوي لك لانفيني، يعني راه ديفيرج. صافي. دونك هادي معروفه. دونك هنا في الكونكور د الميديسين عطاوك الراسين دو كا، يعني الراسين دو كا ديال لا بويسونس ان دومي. ان دومي كيفاش عامل هاد ان دومي؟ ان دومي هي الفا ديالي في هاد الحاله. ان دومي صغيره من واحد، يعني هنايا راها ديفيرج، يعني غادي تمشي فيما كاينه لانفيني في الاختيارات وغادي تكوشيها. صافي مزيان. دابا هادي كتسمى السيري درايمان. مزيان. دونك عطيتكم الحاله ديالها الا صادفتوها حتى في الكونكور، يعني كل شيء كيبقى ممكن. المهم الاخوان، الفيديو ديالنا غادي يتسالى دابا. كتبقى المهم هاد الكيس اكزرسيس 8 دي اون انتيغراسيون بار بارتي كتخرج ساهله جو بونس. غادي نحاول غدا نزيد نخرج معكم كيلكو كيسيون عاوتاني، وفي انتظار التعليقات ديالكم والتشجيعات ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله، وكنتمنى لكم حظ موفق.